ها. الدراري تا هو عشيرنا، بقاو ندير la plage صافي، فهمتي؟ كيبان شكون ورا شهر 9 شهر 10 كيبان. صافي، كيبان شكون ولد هنا وشكون ماشي ولد. صافي، بنادم كيجي يتبحر، كاين اللي كيشوفك بحال تيقول لك واه كاين البرد واه كاين سمي. دابا اللي مريح في دارو كيجي البرد، مريح دابا في الدار جاي. دابا الا مشيتي صيفط لي ال screen ديال اللعيبه، واش غنوانطي ولا ما غنوانطيش؟ الا مشيتي سمعت شحال بقيت جريت؟ تسمع. لعبتي ثلاثة الدورات، عندك 4 كيلومتر. سوبر المعلم ديال l'essence. خيط سميتو خيط الكوميكات. الدريري هذا راه كيتريني، انا اول مرة غنتريني من شحال مده مابقيتش ترينيت اخوتي. الدم عندي فيه l'alcool، فيه فهمتي بزاف نيكوتين. بغيت تخرج مني الزيت، انا كذبت عليك ليلى، بغيت تخرج مني الزيت. مشينا نضرب انا دورات بخير وحق الرب. زيتوني. شربتي شي السيطرة ديال الحلبه، يكون فيه الحلبه. دابا تندير programme، دابا ندير الحلبة زوينه. اسماعيل. تعرق الحلبه. اسماعيل فينا هو؟ ما كاين الحلبه. الصحة والراحه، الحلبة وماء الحياه. من الاخر ماء الحياة والماء ديال الماء. ها هو فينا هو الحلبه. يلا بطل، يلا خويا، غنبداو على بركة الله، تهلاو. من بعد ضربنا شوية ديال الجري، vraiment ما قدرتش نكمل لانه بزاف ديال الوقت ما جريتش، جريت تقريبا واحد ربع ساعة ما كايناش. دابا ندير شوية الحركات. يلا النهار الاول هذا ديال l'entraînement الخوت، les commentaires، لعيبات، التشجيعات ديالكم، نرجعو ان شاء الله ثاني اليوتيوب، هذا هو ال plan. من بعد نعاود لكم شي story time شنو وقع، في كنت غابر، بزاف ديال اللعيبات، هذا هو ال plan الخوت. مالكي طالع عليك الدم؟ مالكي؟ تريني راسك، كبت راسك، تسير راسك، اي plan ديرو راسك، تمنتفتي مونتي في راسك، كلشي ديرو راسك، هذا هو ال plan. حيت درتي شي لعيبة غديرها غير راسك، هذا هو ال plan. اي اي اي. حالتك جيبة جيبة خويا انا بليكات ليكات، دنيا عشت تبقى لي détail détail، واخا حي في القداميات. تحياتي للفوتوغراف ديالنا والكاميرامان ديالنا. صاحبي احسن لطفي في العالم. شوف الكاميرا كنحشم منها. سلام سيدي. الله ينصر سيدي، دير لينا العين سيدي. المهم الخوت، هادشي اللي درنا صراحة زوين. شحال بقيت ترينيت بحال ما بقاش جاتني في عقلي ديك اللعيبة ديال نلبس سبادري ندير une tenue ونمشي نجري. واخا يوميا كنجري البحر، اليوم قلت نتحرك، بغيت نحيد شي عادات ما مزيانينش، والحمد لله غادي étape par étape. هذا هو ال plan تقريبا، هذا هو النهار الاول. المهم الفيديو ده صغير، شجعونا باش نديرو فيديوهات اخرين ثاني، ونشوفوا في فيديو جديد الخوت، نشوفوا ان شاء الله.